Chose نجموا نحكيو على remontada، ال game 1 6 points d'écart، ال game 2 3 points d'écart، اليوم ربحتوا 4 points d'écart. ديما نقولوا تلعب finale championnat ماكش تلعب على ماتش بركه، تلعب على série نتاع ماتشوات. توا احنا جينا بزوز خساير من مستير، عبارة عن كل match match coupe. لازمنا نعطيو كل اللي عندنا في ال terrain نتاعنا قدام جمهورنا، ما لازمناش نخسروا في ال terrain نتاعنا، ما لازمناش نعملوا حتى غلط. اليوم عملنا entame باهيه، في ال mi-temps عملنا شويه، صار شوية relâchement، فما شوية غلط لازمنا نصلحوهم ونكملوا بنفس ال volonté ونفس التركيز، وان شاء الله نربحوا الماتش الجاي باش نمشيو لل game 5 ان شاء الله ونكملوا هكاك. فجعتكم شوية المستير في ال quatrième quart-temps، خاطر كان رجعت شوية من بعيد. تحضر finale ما تفجعك حتى équipe، تفجعك كان l'équipe نتاعك كي يصير relâchement في ال terrain، نوليو مانيش مركزين في كور معينه، غادي وين تولي تخاف. mais باش تخاف من l'adversaire ما تنجمش، خاطر l'équipe نتاعنا باهيه، واصلين finale championnat، finale coupe، مش هكاكا. نعرفوا شنو هي عندنا وان شاء الله نكملوا كما قلت لك بنفس ال volonté هذايا. اليوم en tant que joueur vous étiez un peu serein وقت نحكيو على un arbitre étranger، ساعدتكم انتوما sur le plan mental كملاعبيه؟ احنا مطالبين الحقيقة باش نعطيو ال rendement في ال terrain وباش يكون arbitre neutre وكهو. مطالبين بالتونسي، فرنساوي، من اي جنسيه، juste حاجتنا بعبيد تعطينا الحق نتاعنا في ال terrain. والحاجات هذوما الحقيقة الادارة اللي هي بها كل شيء اللي بها، احنا كجوارات لازمنا نركزوا كان في les détails اللي عطيهم لنا l'entraîneur وشنو لازمنا نخدموا في ال terrain. Pression لا، يعني كما قلت لك نلعبوا في finale، مازال عندك ماتش اخر coupe، عبارة على مقابله كاس، تخسر titre. Donc كما قلت لك نفس ال volonté، نفس التركيز، لازمنا نكملوا فرد énergie كما دخلنا اليوم، نكملوا الماتش الجاي باش نمشيو لل game 5. تعرف تهبط اقل تركيز وتغلط اكثر تخسر titre هذايا. Donc عارفين على شنو قادمين وان شاء الله نكملوا. OK عايش.